السلام عليكم حباباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة وعافيه ان شاء الله. اليوم البنات جيتكم ب recette خاصة بالعصائر اللي هو ال jus الموسمي تاع ال jus تشينا وزروديه. كيما كنتم تشوفوا هنايا quantité تاع صغيرة تاع زروديه وتشينا خدمت لي عصير طبيعي تسحقوه في هذا الموسم تشربوه وصحي. يلا البنات نروحوا نشوفوا واش نحتاجوا في العصير تاعنا. هنايا نحتاجوا زوج حبات تشينا كبار، نحتاجوا عصير ليمون، نحتاجوا 4 مغارف تاع سكر حسب الذوق اللي راكم باغينه نتوما، نحتاجوا 6 حبات زروديه اللي نكون طيبتهم مده نص ساعة في الكيكوطه ونحتفظوا بالماء تاعهم باه نزيدوهم بعدا في ال jus. وهنايا كيما كنتم تشوفوا هنا درتهم في الطاس ودرت كاع المكونات وزدت زوج كيسان تاع ما. هنايا البنات اذا بغيتو خاثر ديروا كاس تاع ما، اذا بغيتوه غير يبان لكم jus طبيعي ولا كيما اللي رانا نشروه كاع ديروا هذوك زوج كيسان تاع ما وخلوا له من الافضل خلوا ذاك ال zeste تاع التشينه يقعد، يعني ما تصفوش ال jus تاعكم هكا باه يبان شباب وصحي وحاجه طبيعية وفي الدار وعلى ضمانتك وعلى خدمة يدك. هذه هي النتيجة النهائية، ان شاء الله يعجبكم وتسيوه، ومن الافضل انه تقدموه بارد. والى فيديو اخر ان شاء الله، سلام.